دابا غادي نخدمو الظهر ديال الصايا او لو دوت لا جوب. شحال خدمنا في لا لين دو تاي؟ بيان سور غتولي هادي لين دو تاي، غتولي هادي لين باسان، وغتولي هادي لين دو با. خدينا لا لين دو تاي وغنمشيو لي ميزور ديال لا تاي اللي هو الخارج ديالها 20.5 غنقسمها على 3 غتعطيني 6.8. غادي نجي من هنا لهنا وغادي ندخل ب 6.8، ولكن باش نجي نكتب ما نكتبش 6.8، غنكتب 20.5 جات من لو 1 كار تاي بلس 3 بانس، حيت فاش كنكون كنراجع بلي ميزور الكبار. يعني غنجي من هنا لهنا غادي ندير 6.8، غادي ننزل 22 باش غادي نطراسي لين دو باسان. لونغور باسان سي 22، وغادي نكتب هنايا لونغور باسان سي 22. لونغور باسان سي 22. بيان سور 22 غنقسمها ديفيزي بار 3 مقسومه على 3 غادي تعطيني 7.3. غنزل ب 7.3 ونطراسي لين باسان نفس الطريقه اللي تراسيت بها الدرس الكبير كنطراسي بها الدرس الصغير. هاد الخدمه هذه تتخليني حتى كنعاود نراجع الدرس الثاني، الدرس ديالي من مره ثانيه. عندي لونغور جوب 65 مي شحال غادي ننزل من هنا لهنا؟ غنزل ب 21.6 اللي هي 65 مقسومه على 3 كتعطيني من هنا لهنا 21.6، وكنطراسي لونغور جوب اللي هو 65. فاش خدمت الخطوط الرئيسيه كنرجع نخدم الظهر ديالي. هنا نزلنا بواحد العبار اللي هو 2 سنتيمتر، نفس الشيء جوج كنقسمها على 3 كتعطيني 0.6، وغادي نطراسي لاغوندي ديال لا تاي. هادو ما علاش قلت لكم في واحد الفيديو سابق ان هاد المسطرات الصغيورين تيصلحوا ليا الكلاسور، تيصلح ليا الدرس الصغير ديالي. وغادي نطراسي لاغوندي ديال لا تاي بهاد الطريقه هادي. غادي نطراسي لا بانس. شحال دخلنا هنا؟ دخلنا ب9 بيان سور غنكتب الرقم الكبير. نفس الشيء 9 غنقسمها على 3 غتعطيني 3. غادي نطراسي لو ميليو د لا بانس، يعني بحال اللي كندير مراجعه للدرس ولكن بالسلم 3. 14 اللي نزلنا بها هنايا قسمتها حتى هي على 3 عطاتني 4.6 وطراسيت لا لونغور بانس. من هنا لهنا كنا خرجنا ب 1.5 مي انا غنخدم غير بالسلم 3 اللي هو 0.5 وغنكون طراسيت لا بانس ديالي. يعني طريقه سهله، اي عبار عندي واخا يكون صغير كنقسمو على سلم 3. غنجي الباسان ديالي عندي 25.25، الا قسمتها على 3 غتعطيني 8.4. من هنا لهنا غنخدم 8.4 مي غنكتب العبار الكبير لان في المراجعه ديالي كنراجع بلي ميزور اللي هما كبار. وغادي نطراسي لو كوتي ديالي بهاد الطريقه هادي المسطره، ونطراسي لا جوب droite en noir. بطبيعة الحال هنا راه دخلت في 25.25. غنجي لو كوتي وغادي نقسمو على 7.4. الا قسمناها على 2 غتعطيني 3.8. وغادي نخرج ب 1 مليمتر باسكو 0.5 الا قسمتها على 3 غتعطيني 1 مليمتر. وغادي نصوب
لو كوتي دو او الجانب ديال الظهر ديالي. دابا صوبت لا جوب دو باز ولا لا جوب دو غوات، غادي نصوب لي سورت د لا جوب بحال اللي درت في الكبيره. شحال دخلنا من هنا لهنا؟ دخلنا بجوج، جوج الا قسمناها على 3 غتعطينا 0.6. دائما كنحترم الرقم اللي كيوالي الفاصله. وغنكون طراسيت لا جوب فيزو، وغنكتب جوب فيزو. نفس الشيء غادي نخدم لا جوب ايفازي 4 الا قسمناها على 3 غتعطينا 1.3. 1.3 غنخرج بها وغادي نطراسي لا جوب ايفازي بهاد الطريقه هذه، وغادي نطلع ب0.1 مليمتر ولا باش ندخل بلاغوندي ديال 14 الا قسمناها على 3 غتعطينا 4.6. مي هنا غنكتب العبار الكبير 14، وهنا هذاك السنتيم اللي كنقصو وغنكتب جوب ايفازي، وغنكونوا صوبنا لو دو ديالنا صغير. نفس العمليه غادي نديرها بالنسبه لو دوفون. غادي ندخل من هنا لهنا ب 21.5 اللي هي لو ان كار دو تاي بلس 4 دو بانس، وغادي نطراسي لا تاي ديالي. غنزل هنايا ب 0.5 اللي هي الثلث ديال 1.5 ان دمي ديفيزي بار 3، وغادي نخدم لاغوندي ديال لا تاي دوفون. لاغوندي ديال لا تاي دوفون غادي نخدم لي بانس. شحال دخلنا هنايا؟ دخلنا ب10، خدمنا لا بروميير بانس خدمنا لها سنتيم يعني 0.303. 8 قسمناها حتى هي على 3 خرجنا ب6 سنتيمتر ici divisé par 3. 0.303 au lieu ديال سنتيمتر و ميم لونغور. وغنكون طراسيت لي بانس ديالي مي بليشيل 3 سلم 3، يعني كالعبارات كنقسمهم. كنحط الماكينه قبالتي وكنبدا ندير القسمه ديالي غير بشويه. بهاد الطريقه غنكون خدمت لي بانس بواحد الدقه ديال العبار. غنجي لا لين دي باسان وغادي نخدم 27.25، ولكن قسمتها بطبيعه الحال على 3 عطاتني 9. وكنطراسي لو كوتي ديالي. نفس العمليه غنخدمها الكوتي غنقسمو على 2 وغادي نطراسي لاغوندي سوا بلا ريغل سوا افيك بيستولي. غنكمل الطراساج ديالي جوسكا لا لين دو با. ونعاود تاني ندخل ب2 سنتيم اللي هي 0.6 وغادي نطراسي لا جو فيزو. غادي نخرج ب1.3 اللي هي 4 سنتيم باش نطراسي لا جوب ايفازي، وغادي نطلع بواحد مقسومه على 3 وندخل ب5 اللي هي ثلث ديال 15 اللي كندخل بها لو دوفون ديفيزي بار 3. وغنكون طراسيت لا جوب ايفازي لا جوب دغوات اي لا جوب فيزو. طراسيت لو دوفون ديالي. هاد الدرس هذا
هو التصغير ديال الدرس الكبير اللي كنديرو في الكلاسور ديالي واللي كنبقى نراجع به الدروس ديالي. نتمنى يكون الشرح ديالي واضح، ولا كان اي استفسار عندكم اكتبوا لي في الكومنتير ونعاود نشرح لكم. وشكرا على المتابعة.